هذا الكباب. ماما هذا حتوزعينه وناكله بالصينية. بالصينية حتى تسوق عليه سوق؟ لا لا، توزيع ماكو صينية. اعطيني حصة علاوي. لويش؟ انا جوعان. جوعان شنو انت اصلا ما صايم؟ جوعان. انا صايم صوم التكاتي. تكاتي. ما عليك بيه، يقصد انه هو على اساس صايم يتغدى وبعد ما ياكل ولا يشرب للفطور، على اساس صايم صوم الكتاكيت. صوم الكتاكيت على هالكرش هذا؟ انت لازم تصوم صوم البطاريخ. على ابو طالب. اي يلا يابا يلا، سموا بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا اخي الجهال بيت بصراحة مشتهين كمان. اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم، استغفر الله. خيرك عيني، شو رجعت اللقمة ليش؟ لا جبت حسب ببالي شوية سدت نفسي. دكل عيني ابو حمودي اكل، انت صايم، انعل الشيطان وكل. احاول اكل. بسم الله. شنو الموضوع حجي؟ هاي حصة فطومه قالت لي. ايش فيها؟ نايمة. 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6. عود ايش بيك ابو حمودي؟ ايش بيك خير؟ 3 4 5 6. نعم ما عليك انطبرتي، ما عليك، دا اهضم الاكل، دا اهضم الاكل. يا عيني فدوى لعينك، هسه انت ليش تاكل هالقد؟ وين اكلت هالقد؟ فاكه عينك علي، وين اكلت هالقد؟ اكلت هالقد، تقول لي اكلت هالقد. هسه بالعافية عيني بالعافية، هو بس اني الحسبتن 13 لفه والشوربات والزلاطه والمقبلات، فدوى لعينك. اعوذ بالله اعوذ بالله اعوذ بالله، فاكه عينك علي. عائلتي ايش هاي يا ربي؟ شنو كذي بحس من وراك الاشياء شو تاكل؟ إيه؟ ارجع للتمرين احسن لي. 118 119 120 123 150 700 850.